المفروض ان ده رز برياني، بس هو ابعد ما يكون عن البرياني. ودي فراخ صيني، بس مش عارف ايه علاقة العيش الهندي معاها. وهل دي باتر تشيكن؟ دي تجربة المطعم فيرونا. المفروض المطعم ده بيقدم اكل هندي وبعض الاصناف الصيني. انا اكلت الاكل الهندي من المطاعم الهندي لما كنت عايش في السعودية، يعني المطعم كله هنود بالشيفات اللي شغالين فيه. كمان جربت الاكل الباكستاني والصيني من اصحاب الجنسيات دي. انا عارف كويس انك مهما تحاول تعمل اكل مثلا زي الاكل الهندي فمش هتعرف تظبطه زي الهنود، لكن على الاقل يبقى قريب منه. انا طلبت من المطعم تشيكن باتر او فراخ بالزبدة. اولا الفراخ باللون ده والتتبيلة دي مش باتر تشيكن، هي فراخ تكة غالبا، والشيف بيشغلها يحط لها شوية صوص باتر تشيكن لما حد يطلب. الصوص نفسه بعيد عن صوص الباتر تشيكن التقليدي من حيث اللون والطعم والكثافة كمان. انا مش ضايق طعم غير طعم الكزبرة اللي طاغي على الصوص. هو مش وحش الصنف، بس بعيد عن الصنف الاصلي. دي علبة بتيجي 810، بتيجي من غير اي حاجة، لا عيش ولا رز. فطلبت من عندهم رز برياني وما عندهم رز سادة، بس انا قلت اجرب البرياني ده ابعد ما يكون